المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخليق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الأليم القبيض البسيط الخفيض الرفيع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي القبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحكيم الودود المجيد البعيد الشاهد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الوحيد الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم المؤخر الأول الأخير الظاهر الباطن الولي المتعالي البار التواب المنتقم اللطيف الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميع الغني المغني الماني الدار النافي النور الهادي البديع الباقي الوارد الرشيد